عودة لكلامنا عن مبادرات. دايما لما نتكلم عن حاجة سلبية نرجع نشوف حاجات حلوة إيجابية كتير بتحصل. بالمناسبة كده كل المبادرات، كل المشروعات، كل الهياكل، يعني الهياكل الإدارية الكبرى في مصر، الكلام ده على يعني إذا أقدر أقول على مسؤوليتي، يعني ده احنا كلنا عارفينه، مش حاجة مش سر يعني. يتم إعادة تقييمهم بشكل دوري، ويتم مراقبة أدائهم بشكل دوري، وإذا اقتضى الأمر بيتم يعني إصلاح أو هيكلة إدارية في كل الهياكل الإدارية لأي حاجة ليها دعوة بالبلد. دي حاجة كمان في الكواليس تطمنك، تقول لك إنه لو أنت في حد شايف إنه أداؤه أبطأ من الدولة ماشية بسرعة، أو في حد أداؤه أبطأ من الدولة أو غير مناسب للدولة أو غير لائق، بيتم التعامل مع ده مباشرة.